مرض الجلوكوما من الأمراض اللي نسميها احنا بطب العيون القاتل الصامت، والسبب إن المريض ما يشعر فيه، وللأسف بعض الحالات تيجي بشكل متأخر. فالرسالة اللي أحب أوصلها إن أي شخص عنده تاريخ عائلي مرض الجلوكوما لازم يسارع إنه يسوي الفحص عند طبيب العيون، أو أي شخص عنده تدهور بالرؤية يسارع إنه يشوف طبيب عيون لاستبعاد وجود مرض الجلوكوما. مثل ما قلنا الأعراض ممكن تكون مو موجودة ويكون الوقت متأخر جدا في اكتشافه إذا الإنسان ما باشر وفحص عن طبيب العيون.